شاء الله بيسمع. ليه؟ فمش دونك فماش نكمل خدمة صافا ولا فماش نبقى ديفيكولتي تخدم مراوحة عملت مين ولا ايه؟ ليش اشتغلت الغيبية؟ هكا معه؟ عندنا حاجة من بازل باش إن شاء الله في الديزاين. لقينا حاجة من بازل باش في الديزاين خاطر حقا نجم نمشي نجم تمشي من بازل باش باش قاعدين نخدموا. هو حل مش ما عليكش دخل. ليه؟ ترى مش في دراسة. لو شفت على اسم محمد الكيد الكتاب لما يسمعوا في حسي ده حسي موجود حسي شيء من الضغط ده كلاس نسمع كلاس بقى نسمع عن الموديل بوينت ده كموديل مقابل او كيس موديل كلاس مهني المين هذيك التهريجه ميتوس قبل بارونتيز
Donc, شكون عندي difficulté؟ Oui. Hein? Prendre une belle non. شكون بروفيسور اي ساعه فيكتوريا سنتيمنتس فيكتوريا اسم الشيء بتاع فيكتوريا كيكا donc عندك الميثود هذوما راتبين طلع ما اسمه لا اسمها تطور لكن طبعا وين الناس بتاعك تيجي وصوره ما معمول ده لكن ليش عم تضل الناس نيو تيجي تاخذ المستوى شو رايك وين بس ليه بس كده حضرتك اليوم مكسر بس طلع التوصيل ده غير الصوت عشان فاكتوري فاكتوري ناس ما لازم تعمل نقاط غير فاكتوري ناس موديل خط Ils ont utilisé moderne sofa, moderne chair, moderne table. How many meters? Modern sofa is sofa. واحد ولاد صفر عم عليك صفر هناك صفر شيء لازم تطلع تصنع ضد او شيء صفر شيء ممكن تطلع ضد شيء او حاجه من عندك يجي منه الفاكتوريات بس لا الفاكتوريات هذه abstract factory
سوف نضيف نفكر سوف نعمل لو كذلك تصنع سوف مش تصنع حاجة واحدة من سوف واحدة من نوع اللي حاجة فيه ماذا؟ شو فكر مثلا ماذا؟ اوكي فكر ولا تصنع كده موديل سوف موديل كيف موديل كيف يجيب مع الصفر اوكي لو ما عندكش موديل تصنع خط هذا مثال موديل تصنع خط لا خلاص لا بيجي عليها اصلا ايه بس موديل سوف ايه الصفر ده مع الصفر voilà, l'architecture ça va ça va مجموعة تكتب بروجي concrètement بكل الدراسات استعملوهم les patrons conception pour les projets c'était un plus كان نستعملوهم لازم هذه يديكم ما تنجموش تعملوا من راسكم ديجا حتى كي تبداو تخدموا معناتها مش انتم شغل تستعملوا بلاتفورم دونك كملوا المين ومن بعد نقدموا في الكود حطوا في المين جيت تصنع دونك باش تصنع الفاكتوري اللي تحط عليها مثلا موديل فاكتوري من موديل فاكتوري تصنع مثلا سوفر دونك بوين كريت سوفر حبيت تخدم ما تشتغل لو بس تصنع فاكتوري يقبل لو فاكتوري اسم التاسع هو الاسم معرفش اسميها معرفش تطبيق ولا سميتها إجارة نيو نختار النوع اللي نحب عليه دونك أنا سميتها فيكتوريان فاكتوري مثلا ومن بعد التطبيق اللي كان عملتها تطبيق بوان دونك تشير الكساحة إيجار تطبيق بوان كريت نوع الفايل كريت مغربي نعطينا تشير اوكي كم نتطور تاني كم نتطور تاني انا مش عارف ايش خلق انا اوكي ما عرفت كيف بعمل شيء كان فاكتوري كما بدلنا هذا فاكتوري موديل فاكتوري حاجه اخرى فاكتوري بدل الانواع الشرطه كل جرب ايش طبعا ران لما
ما نعرفش بدك بدأ 78 70 ثاني اسم باكيت ولا مش حاطط باكيج حاطط إليك موضوع النقص ولا ما زرعتش في البيت. Ben, si c'est bon, alors pas de voilà. ماشي اخي مزنا في الاكزرسيس هذاك. قاعد نصلح ونشوف لي بروبليم. Donc, كان الناس الكل سي بون باش نتعداو للباترون الثاني اللي هو برسك الناس الكل ديما تغلط فيه مالغري هو مش صعيب. لو مونتور بيلدر نقلب تبع الدور هذا شو صافا. احنا مازال تابلو بلون راه. اي ما فيش مازال صافا. به دونك نبداو فيه باش السيونس الجايه بتاتر حتى كما كملناش نكملوا شويه ومن بعد نكملوا الاكزرسيس. لو مونتور نبكي العاده نبداو ايتيد 2. اون ايماجين نحبوا نصنعوا ان اوبجي كومبلكس. دونك نقولوا ان اوبجي كومبلكس معناتها ان اوبجي في بليزيور اتريبيو. Mais وينجموا لي زاتريبيو هذوكم ils sont de type objet. معناتها ما تنجم تصنع لوبجي كومبلكس نتاعك الا ما تصنع لي زوبجي لي زاتريبيو نتاعك. معناتها عندك كلاس ا صارت كلاس ا تاع بليزيور اتريبيو. كيلك اتريبيو من هذوك تلقى كلاس بي كلاس سي كلاس دي مثلا ولي كلاس هذوك فيهم زاد دوك اتريبيو. اوكي دونك المشكله هنا شنو؟ دونك المشكله تاع باش يولي الكونستركتور نتاعك فيه بليزيور بارامتر على قد لي زاتريبيو نتاعك. باهي دونك ناخذ اكزومبل هنا عندنا اوبجي ميزون دونك كلاس ميزون تاعك. دونك اون بو كريي دونك سويفون الكود نتاعنا مثلا الاكزومبل نتاعنا تبعوا باللي هذيك ولا قاعدين تسمعوا؟ طن بعد نسال. باهي دونك باش نصنعوا ان اوبجي كومبلكس مثلا اوبجي ميزون باش يكون فيه لي مور سول بورت فينيتر اتسيتيرا وفما حاجات اوبسيونيل جاردان غاراج ستاتيو اتسيتيرا. دونك في حاله من هكايا اللي قريتوه انتوما باللورينتي اوبجي باش نعمل كلاس ميزون دونك فيها لي زاتريبيو. دونك كيفاش نصنع اوبجي ميزون باللي زاتريبيو اللي حاشين بهم هذوما؟ الجيتر والسيتر الكونستركتور. هذه سوليسيون. هذه واحد اخر حاجه خمم فيها. فما حاجه قبل اي ومن بعد كيفاش نصنعوا لوبجي. حاجتي ميزون في كان 4 اتريبيو دو باس. دونك نعرفش ما سمعتوش اللي تكلم تو في التيمز اما سوليسيون سي سور شارج تاع الكونستركتور. تصنع بليزيور كونستركتور كل واحد بلي بارامتر نتاعو. دونك حاجه ميزون بازيك دونك اوتوماتيكمون جافا باش يمشي للكونستركتور تاع ميزون بازيك. دونك انت ولي بارامتر نتاعو حاجه ميزون افيك غاراج باش يمشي للكونستركتور دو ميزون افيك غاراج. دونك المشكله هنا شنو؟ فوالا دونك باش تلقى روحك باش تحط لي كومبينيزون بوسيبل للكل والا بالضبط. فما سوليسيون واحده اخرى قبل ما نتعداو للسوليسيون تاعك
Donc, يا اما تعمل surcharge تاع constructeur, donc تحط les combinaisons possibles الكل, donc اللي هي حاجه صعيبه على الاخر, والا تعمل كونستركتور بار ديفو وتعمل جيت روسيتر. bon هذيك تبان من بعد. donc الميثود هذه on va déléguer l'opération تاع الكونستركسيون للكود مين, خاطر من بعد تولي في المين تحط لي زوبجي نتاعك هكا ولا وي اللي كان. اي مش نسمع فيك. donc قال لك نعملوا كونستركتور بار ديفو ومن بعد في الكود مين نعملوا سيت تاع لي زاتريبيو تاع الكود. donc تولي لوبيراسيون تاع الكونستركسيون تاع لوبجي باش تصير في المين. كان تذكروا السيونس اللي فاتت دونك قرينا الفاكتوري قلنا هذه حاجه مش باهيه مثلا على خاطر من بعد سبوزون انك تحب تزيد دوتر فونكسيوناليتي مثلا يشبهوا اللوبجي هذاك. دونك كان تذكر السيونس اللي فاتت عملنا من الاول عندنا تراك من بعد باش نزيدوا نوع اخر نتاع اوبجي باش نعملوا كونديسيون انا هو الاوبجي باش يصنع. دونك تلقى روحك اف كذا ايلس كذا واحسب قداش من ليني دو كود عندك باش تجي ماهيش حاجه افيكاس. سوليسيون اللي حبيتكم تخمموا فيها انه تصنعوا فوالا. دونك هذه واحده من لي سوليسيون. دونك نصنعوا ان كونستركتور جينيريك نحطوا فيه لي زاتريبيو الكل. من بعد ليوتيليزاتور اللي باش يصنع لوبجي هذاك دونك باش يحط لي زاتريبيو اللي حاجته فيهم باش يحطهم واللي ما حاجتوش فيهم باش يحط نال. مثلا فوالا حسب ما هيك. دونك كونستركتور واحد بركه اما باش يحط فيه لي زاتريبيو بوسيبل الكل. ليوتيليزاتور كيفاش يصنع لوبجي نتاعو دونك جوست يختار لي زاتريبيو اللي حاجته بهم والاخرين يحطهم له. اوكي دونك كاينين السوليسيون هذاك شنو المشكل نتاعها؟ دونك ما عندهاش مشكل نتاع امبليمونتاسيون. كان امبليمونتاسيون تخت اما كونسيبسيون دونك كان كريتو موديول جيني لوجيسيال ديما فما ليميت نتاع نومبر دو بارامتر يوصل لي موديول نتاعو. دونك فما فورمول ديما كالكول ديما كالكول جماعه وي trop close. Mais je compte les autres. شنو في زوز؟ بون هذاك من بعد انت لي زاتريبيو ردوها اونتيي مش مشكل ما تقلقش معناتها 0 ولا 1 ولا 2 بون 0 سي نول معناتها. دونك بعد انت تختار هذاك ما تقلقش. جوست لهنا الكونستركتور بالطريقه هذه ميثود اون جينيرال بالطريقه هذه راه مش حاجه باهيه في الكونسيبسيون مش في الامبليمونتاسيون. اوكي donc ce qu'on appelle les méthodes pretty ugly. Ok donc plusieurs donc باش تترجم en français باش تترجم بالفرنسي pretty ugly pretty ugly اي pretty عكس voilà جميل قبيح voilà. donc هذه هي السوليسيون الاخرى. السوليسيون اللي عطاها لكم زميلكم بكري هي انك تعمل اريتاج. دونك عندك ميزون تحط لي كومبينيزون تاعك الكل. دونك شنو هي مشكلة السوليسيون هذه؟ كيفاش نعمل كومبينيزون؟ دونك ماهيش حل في لي ميثود. في لي ميثود تختار واحده برك كومبينيزون. اما في الكاليتي دو لوجيسيال دونك عام جاي باش تقراو كاليتي دو لوجيسيال ديما فما ليميت في كل نيفو تاع اريتاج. باهي دونك معناتها كسوليسيون تخدم كي العاده امبليمونتاسيون تخدم. اما كي باش تقراو النورم 8001 يظهر لي في الكاليتي دو لوجيسيال دونك باش تقراو اللي فما ليميت اون لارجور اي ليميت اون بروفوندور في النومبر تاع لي كلاس اللي تصنعوا. اوكي دونك لهنا اللي كان باش تعمل دي كومبينيزون باش تفوت ليميت. اوكي يقول لي اون بروفوندور سي 5 اي اون لارجور نسيت عندي ما لقيتش كاليتي لوجيسيال. باهي دونك مشاكل لي مونتور الكل هما مشاكل تاع كونسيبسيون ماهوش مشاكل تاع امبليمونتاسيون. دونك كونتريرمون مثلا السانجلوتون دونك سانجلوتون في الامبليمونتاسيون دونك كومون امبليمونتي كلاس l'instanciation une seule fois donc c'est implémentation. لهنا les solutions في l'implémentation موجودين اما راهم باش يعملوا لنا مشاكل في الكونسيبسيون. donc solution لهنا c'est de déléguer l'opération de construction تاع l'objet donc ما عادش باش تكون موجوده في وسط الكلاس بينها باش تكون موجوده في كلاس ديفيرونت. الكلاس اللي باش تصنع فيها l'objet c'est la classe monteur.
La construction de l'objet, l'instanciation de la classe ou la construction de l'objet, باش تكون في وسط الكلاس بيدها الكونستركتور باش تكون في كلاس واحده. كيفاش هذا؟ l'exemple. C'est un exemple de ta montre. Donc, on dit un objet, donc classe, اسمها builder. Donc, une classe builder fait les méthodes de construction de ta code attribut. معناها عندي méthode donc classe مثلا A fait les attributs B, C, D, E, F. Le builder, donc je peux create A, create B, create C, create D. Donc, je vais créer les attributs cool. Ou autre méthode, c'est get result. Et les هي باش تصنع l'objet كامل en utilisant les méthodes هذه. Ok, donc walls, doors, windows, roof, garage, هذوك كل des attributs. على كل attribut كيفاه؟ باش تعمل لهم شينينج بعد على بعضهم الكل. فوالا دونك تنشوفوا من بعد كيفاش مازال ما وصلناش. دونك هذوكم الكل دونك باش نعملوا ابيل على بعضهم باش نصنع لوبجي وبعد شكون المشكل؟ كل اتريبيو عنده ميثود باش نصنع لوبجي نتاعو وعندي ميثود في الاخر اللي هي باش تصنع لي لوبجي كامل. دونك هذه الكلاس نتاع الكونستركسيون. اوكي bien sûr عندي différents types d'objets donc j'aurai besoin de différents builders. donc عندي builder خاص يصنع objet من نوع هذا builder يصنع objet هذا etc. بعد انا نختار juste les méthodes اللي باش نعملهم لابيل في كل كلاس. باهي مع البيلدر فما الكلاس دايركتور. donc دايركتور هو اللي باش يعمل ابيل للبيلدر. donc le directeur باش تصنع الكلاس بيلدر. Le class builder باش تهزها le directeur. Le directeur va utiliser l'objet هذاك donc en faisant appel les méthodes نتاعو باش يصنع لك l'objet اللي انت حاجتك بيه من بعد باش يريتورن. donc كيفاش تصير العمليه؟ هذه سي نوتر باترون بيلدر. جو نفسر بشوي خاطر ماهوش سهل لا. une fois تفهموا سي donc عندي دياغرام كيما هكا وعندي واحد exemple d'implémentation. نشوفها بشوي. باه دونك شنو نحبوا نصنعوا؟ نحن نحبوا نصنعوا l'objet à construire. donc l'année c'est create. donc l'objet هذا c'est notre objet à construire. هذايا c'est notre monteur générique. donc اللي هو interface. ينجم يكون زاد كلاس ابستراكت. هو في الاصل كلاس ابستراكت هذايا كلاس ابستراكت ما نعرفش نعملها في الاصل. هي كلاس ابستراكت تنقل من بعد ماشي. باهي خاطر كاتبينها en C++, l'interface sur classe abstraite qui est. باهي donc déjà en état donc pour une classe abstraite c'est écrit en état c'est باهي donc l'objet هذا fait plusieurs attributs A, attribut B, C, etc. donc على كل attribut باش نلقى ميثود تصنع الاتريبيو نتاعك هنا. monter partie A, monter partie B, monter كذا etc. وعندنا la méthode getObject qui va retourner l'objet construit. donc après la construction نتاعو له. ok واحد donc هذوما كلهم دي ميثود ابستراكت. donc l'implémentation نتاعهم ماهوش موجود. وين باش نلقى l'implémentation نتاعهم باش نلقاهم في المونتور 1 والمونتور 2 مثلا. donc على قد ما عندك دي مونتور لهنا على قد ما عندك نوع نتاع اوبجي باش تصنع. et monteur 1, monteur 2, monteur 3 etc. donc علاش هنا نعملوا هكا؟ على خاطر les attributs نتاع l'objet هذاك ils sont de type complexe. donc la construction نتاع l'objet تتطلب d'autres constructeurs نتاع les attributs. donc حطينا d'autres constructeurs حطيناهم في les méthodes هذوك. حتى توا تتبعوا ولا؟ باهي الرول نتاع الديريكتور شنو؟ Le directeur, il va faire appel, donc il va utiliser. Donc c'est une relation avec agrégation. Donc relation d'agrégation, je m'en un attribut de type monteur. Donc le directeur a un attribut de type monteur. Et il est l'attribut L. Donc l'attribut L, ça va être initialisé. Donc je prends le monteur et il veut l'objet de hachis. Donc monteur A ou monteur 2. Donc un objet de type monteur 1 ou un objet de type monteur 2. Construire objet, elle va utiliser les méthodes dans le monteur اللي عاد يدخلوا في l'attribut باش يصنع لي l'objet اللي حاجتي. Et get object
ça va récupérer l'objet construit mais le monteur le code mail. Donc pour résumer, c'est notre monteur générique. Donc il y a des méthodes abstraites. Donc, des méthodes les attributs de l'objet. Monteur 1, monteur 2, monteur 3, etc. Les instances et les maison avec maison avec jardin, etc. Le directeur, il va utiliser un attribut, donc l'attribut de type monteur, donc, il va utiliser les méthodes de monteur internet pour construire l'objet HTML. On a un exemple d'implémentation. Ça n'a fait les questions. Fad. شنو تقصد لي زاتريبيو؟ Donc les attributs, l'objet a un attribut de type A, type B, type C, etc. فهمتني؟ فهمت كيف في الأوبجي مش في المونتور. يعني في l'objet. Oui. monteur les monteurs علاش عملنا زوز؟ هذوما كل واحد يصنع نوع نتاع اوبجي. مثلا بكري الميزون هذا يصنع لك ميزون بازيك، هذا يصنع لك ميزون افيك جافا. معناها كامله الميزون هذه باش يكون عندنا tous les combinaisons. بون مش tous les combinaisons اما اللي حاشنا بهم. جوست les combinaisons اللي حاشنا بهم الكهرباء. مسيو الديريكتور شنو بالضبط معناها جوست يخدم المونتور ويرجع الديريكتور جوست باش يعمل ابل لي ميثود نتاع المونتور. وفي اتريبيو اي ابل هو باش يرجع لوبجي معناها فينال هكا ولا فوالا هو باش يرجع لوبجي فينال. باهي دونك نعطي اكزومبل تاع امبليمونطاسيون. باهي دونك بوتيتر بالجافا تزيد تفهموا اكثر. دونك كان فما دي بروبليم نستنى لي كيستيون تاعك. باهي دونك بيان سور كالعاده جيعان كي نعمل بالاكزومبل دونك عملت اكزومبل فيزا. دونك هذا لو برودوي لوبجي ا كونستروي. اول حاجه في المونتور لوبجي ا كونستروي لازم لي سيترز نتاعو يكونوا كاملين. باهي هذوكم لي زاتريبيو تاعنا بات سوسيال ولي لي زاتريبيو هذوكم لازم يكون فيهم لي سيترز. ما عندناش ان كونستركتور على خاطر بارتي كونستركسيون ما عادش تابع للكلاس بي ولات برا الكلاس. هذاك علاش نستعملوا باترون مونتور. اوكي غادي اخر زون لا بوتاسيون يو لا طب باهي دونك قلنا عندنا هذا سي لو برودوي ا كونستروير. لو برودوي ا كونستروير عنده لي زاتريبيو وعنده لي سيتلز على لي زاتريبيو هذو. وقلنا الكونستركتور ده هنا ماهوش موجود. هذا البارتي كونستركسيون باش تولي موجوده في الكلاس. باهي من بعد donc c'est notre classe abstraite monteur. Ok, donc classe abstraite je n'ai fait. Donc on a juste l'objet final qui est nous. Bien sûr on a la méthode get pizza. Donc elle est donc je te retourne l'objet de construction. On a créé une nouvelle pizza qui va initialiser la ou on a les méthodes et les petits les attributs à l'objet pizza. Ce sont des méthodes abstraites. L'implémentation dépend maintenant du monteur et final. Une méthode qui permet l'initialisation de l'attribut ou une méthode de récupération de l'attribut et les méthodes abstraites une modification par les attributs par l'objet par le pizza. Ok, voilà. Bien. Donc, on a deux anneaux de pizza. Pizza Hawaï et pizza piquante. Donc, les méthodes, les manières abstraites, dès qu'elles sont en implémentation. Donc, je peux s'implémenter. Donc, pizza point, cette pâte, cette sauce, cette garniture. Pizza et des chaînes. Minger. هذيك ما بروتكتد مسيو في اللي تيناها من الموتور الاول مونتور بليتو الاول مونتور فوالا هي الاتريبيو هذا مونيتور دونك هي الاتريبيو هذا
Ok, donc puisque nous héritage ou classe abstraite, donc les attributs اللي موجودين في الكلاس mère كلهم تيجيو في الكلاس. Donc البيتزا هذه هي لهنا. cette pâte, cette sauce, cette garniture. Donc نعمل هذاك علاش les setters نتاعنا لازم يكونوا كاملين. On appelle les menteurs. Et le pizza piquante, cette pâte, cette sauce, cette garniture. Ok? Ça va? Bien. Donc, chez Rad le directeur. Donc, le directeur, le déclenchement. Donc, chez un monteur. Donc, cet monteur pizza, donc, chez aucun paramètre le monteur, il va initialiser son monteur. De la méthode getPizza elle va récupérer la pizza après sa construction. Donc, Nifiji va dire un monteur. Donc, il va attribuer par le monteur avec une pizza le directeur il y a un moteur. Donc, méthode ou la méthode construire pizza. Donc, je t'amène le monteur éligé en paramètres. Ou je t'amène appelle les méthodes de ta création de ta pizza. Donc, première étape, c'est créer une nouvelle pizza, monter pâte, monter sauce, monter garniture. Bon, bonne manip le mail. Je prends d'autres questions. معناها كي تعمل ديريكتور من الاول في الكونستركتور نتاعو سيت مونتور تعطيه المونتور اللي باش تخدم به. لازم تعمل ان كونستركتور. بون هما علاش اون جينيرال ما نحطوا ان سيتر كيما الكونستركتور على خاطر المونتور نجم نبدلوا فيه بعد. ديريكتور نجموا افيرو يا ميزور نبدلوا له في المونتور نتاعو. فهمت؟ وي. دونك هنا حطينا سيت مونتور مثلا حطينا المونتور الاولاني من بعد كي نقدموا في الكود نحبوا نصنعوا اوبجي واحد اخر نحطوا المونتور الثاني. دونك هذاك علاش اون جينيرال نحطوا سيتر ما نحطوش ان كونستركتور. بون لازم تحطهم الزوز اما زايد سيتر. شكون عنده d'autres questions؟ صح؟ باهي دونك توا في المين كيفاش؟ دونك تبعوا اول حاجه نصنعوا نوتر مونتور اللي هو السيرفر ديريكتور اللي هو السيرفر نتاعنا. من بعد on va initialiser le directeur بالمونتور اللي نحبوا به نحبوا نستعمله. دونك لهنا نحبوا نعملوا مونتور بيزا هاواي ولا مونتور بيزا بيكونت. دونك صنعناهم مثلا نحن الزوز les deux lignes هذا. دونك مونتور بيزا هاواي نيو مونتور بيزا هاواي والا نيو مونتور بيزا بيكونت. دونك واحد منهم باش يمشي للمونتور. دونك سيرفر بالديريكتور سيرفر بوان سيت مونتور بيزا باش نحطوا مثلا مونتور بيزا هاواي. من بعدها سيرفر بوان كونستروير بيزا. دونك لا ميثود كونستروير بيزا تاع السيرفر اللي هي الميثود هذه. دونك باش تعمل تصنع بيزا تحط بات تحط صوص تحط غارنيتور. دونك لوبجي كونستروي موجود لا لا موجود في المونتور. المونتور الاول بسيو. فوالا دونك ما فماش ان اوبجي بيزا لهنا كان لاحظ في الكلاس سيرفر فماش اوبجي بيزا. لوبجي بيزا موجوده لهنا هاي. دونك كي نعمل ابيل الميثود مونتي بات مثلا تاع المونتور بيزا هاواي راهي البيتزا تاع المونتور هي باش تبدل. دونك هذيك علاش تجي لهنا بيزا بوان سيت بات اللي هي بيزا هذا. دونك عملنا ابيل لي ميثود تاعنا عملنا ابيل كونستروير بيزا. دونك اون فوا صنعنا البيزا تاعنا اون فا ريكوبيري. دونك ريكوبيراسيون تصير بالجيت بيزا. دونك لا ميثود جيت بيزا تعمل donc get pizza donc monteur pizza point get pizza. Qui n'a jamais monteur pizza get pizza ça va retourner pizza qui termine la création. نستنى اللي في les questions تاعك دور donc وقتاش نستعمل المونتور. donc les mots clés en général on fait les exercices ça مثلا donc يوحي لك الى لوبجي اللي باش تصنعه ما يصنع الا ما تتعدى بليزيور ايتاب. donc حاجه اخرى المونتور كيبداو لي زيتاب معناتها مرتبين لازم تصنع هذا لا تصنع هذا ما تصنع هذا. هذاك علاش هناك نستعمل الديريكتور. donc construire بيزا نحطوا لي ميثود بالترتيب تاعهم الصحيح نستعملوهم. donc يوحي لك الى لوبجي كومبلكس
ولكن يمكنك لوبجي تنجم تصنع منه بليزيور تيب بليزيور فاريونت مثلا من جو اكس مثلا تنجم تلعب بالفاريونت هذا ولا بالفاريونت هذا دونك وقت تستعمل مونتور وزادك يقول لك لي زامبريفو سون دو تيب كومبلكس دونك وقتها تعرف ان لازم تستعمل مونتور اوكي any questions ما عملتش يقول لك ما عملتش ايش اه يكون عندكم الكولر موجود باين تحبوا تعملوا مونتور جديد بيسكو مازلنا شوي وقت نزيدوا فاريونت واحده اخرى تاع بيتزا نحب نشوف انواع البيتزا اللي شايفينهم تاع وريونا برا شي نعملوا دونك جيست تزيد مونتور جديد وباش تستعملوا في المين دونك ديجا عندكم الكود حاضر معناتها جيست كلاس واحده باش تزيدها ديجا اوكي ما نبش نزيدوا مونتور بيتزا جديد هكاك. اي مونتور بيتزا جديد سير مش صعيب باش تجي بريسك نفسها كيما هذوكم مش باش تتبدل اي برشا. كيف اما جيست نحبكم تعملوا لها المين في المين مش تنسوا رواحكم على شويه بالكتيب هذا كوبي كولي يعني ما خاطر كي باش تكتبوا الكود تفهموا اكثر من اللي تشوفوا كيما هكا كي كان غريطه اي وحاجات اخرين نشوفهم كود سافا طياره تحت اكزرسيس يخدموا يجيك من الدياز في تمام ما شفت شيء عليه هذا يبيع هاي ما تعطيش يبيع كان في الدياز عليه ستريس معناتها واحد مريض معناها ايش كان ستريس ما فعلت العصا مش مدخلكم في العسل معناها
par rapport للبي نوتين على مش كونفيزي مش تقدر يكون زوز ولا ثلاثة يقول يقول ما عاودتش حتى ديجا كشف لي باش تعرف جماعة كاين ولا اللي الموديول نتاع المات هما اللي ظهروا فيه من المتوسط كاين واحد يفهم المات معناتها راه سي بون امور واضحة تفهم المات تفهمش مات هذا جبت أحباب اي 5 ديو مات هي ce qu'on appelle maths, ce qu'on appelle informatique théorique. Ça fait partie de maths. Programmation de maths. قريت TLA. قريتها عندي ولا؟ C'est bien. شنو قريتو في الميثود اللي تسمع دي تابلو اللي نزيد منه نقص منه باش نعمل زيروات وفوق لا مش TLA انا قلت TLA قلت شو اسمها ايرو قريتو ايرو هذيك اللي جبت فيها ريشيرش اوبيراسيونيل سمعت الثانية المسألة الثانية هذيك اللي جبت فيها نوتية هذيك في ليسانس قريتها فيها دو بارتي بارتي سهلة جبت فيها نوتية وقت الانسجام والبارتي صعيبة ما جبتش فيها استحسن يديروا قريتها في الميثود صفاد من فوق ومن بعد ما عرفت كيفاش ولات بدت الجملة مش هيك بدل تقوم ما تلقى قاعدين حسيت انا فوق بديت جبت فيها ليه وكل اكزامان معناتها جابوا لي قمه موجوده بارتي اما بطريقه اخرى صعيبه معناتها يعطيك البروبليم انت لازم تكتب لي زيكواسيون معناتها كونكريتمون حلوه اقل غلطه صحيح عاود يكتبوا لكم ومن بعد قالنا تنجم تعملوهم بالاكسل ديريكت علاش نقراو فيه يتعاملوا بالاكسل تحط التابلو هذاك يعملوا ديريكت بالاكسل ما نتصورش خاطر يقولوا لي راني صعيبه ما نتصورش جست تقرا البارتي الاولى الكومبلكسيتي عندكم قلت لك اللي قرا معايا جبت السيت الكومبلكسيتي كاهو عندكم واضح مش كلمة واضحة دير ما دير حتى انا بالنسبه لي انا مازلتوا ما بديتوش تقراوا قرينا معناها قلت مازال ما بديتوا تقراوها وقتاش تقراوها؟ لا مش موجوده عندك ذكرت اسمها الصباح اوكي صراحه كومبلكسيتي مش تاعهم هي بريزونسيل وشفت كيفاش تدير إذا الجويت طلع ان اكس لوج اكس طلع لوج كيلو كادو ديفلوبمون ليميتي مات سي دي مات ولا شيء معناها انا عطاني الفرق الكومبلكسيتي ما قبلتش نعرف كيف نجم نوصل مع الكومبلكسيتي حاجه ما نجمش ما نقولش معناتها وهي الكومبلكسيتي فيها دو بارتي بارتي نتاع الكومبلكسيتي اللي هي فرونت تو البارتي الثانيه هي ريزوليسيون دو بروبليم ما كان بروبليم معروفين voleur et sac à dos, pas un problème de court chemin, non, c'est pas grave, pas de complexité, pas un problème, je sais pas, plutôt problème des philosophes, dîner des philosophes, je peux dire que c'est dans deux programmations parallèles. Ah, c'est pas mal des problèmes de pardon, donc résolution carrément algorithmique que je trouve. Voleur au sac à dos, comme un voleur a un sac, il poids limite, je sais pas tout, ou un des objets côté, on peut dire qu'il a un poids ou valeur. باش يهز الماكسيموم دي زوبجي افيك اكثر فالور دونك يقول لي ميثود كلوتون اسمعوا
بها. méthode Bluetooth تفكس les combinaisons possibles quoi. باش تعرف أنا هي أحسن combinaison. يا حسن. كانت قراية صعيبة. ولدها صعب. شو كبرت لك على تيمز؟ ليكم انتوما راه كان خدمة سي بون معناها. مش تخدم خاطر ما عملتش الاخرين، انا ما عملتش الزيت، جست زدت اللي حاجنا بيه وعملت تحت مين معناها. بون اوكي، انا جيست لكم انتوما هذا معناتها مش لي انا، جيست باش تستيو كان فما دي بروبليم، كان فما دي بروبليم سي بون معناها مش. شكون ما جاش السيونس اللي فاتت؟ بريزونسيال. شكون السيونس اللي فاتت حضر اون لين؟ اللي موجودين. انا شكون حضر، شكون اون لين يحضر بريزونسيال السيونس اللي فاتت؟ بون موا زعما في خاطر كتاب تيري تي باكيت بارسيم بيزا ما فهمتش كيفاش تعمل. دونك علاه ما تعملش عشان خويا باكيت بارسيم. حتى هو قيد وقيد فطور. هو التلفي وين ولا باش نعملو نفس الشيء؟ دي اس نتاعنا ولا؟ هذا زعما نبداو بتاع الصباح. بون جماعة كور ديسوار كي نقريهم بالموديول هذايا نبداو لهم بلي باترون داركتيكتور. دونك ما نتعداو لي باترون كونسيبسيون. باهي دونك هذاك علاش صفا بارتي باترون داركتيكتور خاطيكم اللي هو اسهل من باترون كونسيبسيون سورس دو نوت على 9 بوان. انتوما الكل كيجي دي باترون كونسيبسيون. دونك جبت لهم جو ديشيك. جو ديشيك كنت نجيب لهم دانجن اند دراجونز اللي مغروم باللي. اي بيان سور فما انيكس في الاخر تلقاو لنا الانكس تاع لي باترون. مع العلم جيست ريمارك صغيره في الانكس. دونك ما تاخذوا لي باترون بون ريمارك تقعدوا توا لي زيكزامان. دونك ما تستعملوا لي باترون كان نتاع الانكس الا السانجلوتون ما نعطيوش في الانكس. ليه؟ فوالا دونك سانجلوتون من المفروض تجيب حافظينه الكل نتاعو. دونك كان لازم تو تجبدوا ورقه وتكتبوه معناتها باش نشوفكم. ورقه تجبدوا ورقه وتكتبوه. ما عندكش حق تكتب على الطاوله. باهي ديجا شكون قال معناتها باش تكون معناتها الصداق باش تحطك لهنا معناتها في يوم الحساب. باش تحط في ساله اخرى. لا عاد ماكم باش تتقسموا ولا؟ اي يوم الحساب باش تحط في ساله اخرى في طاوله اخرى. مثلا كان تكتبوا كليبك نعمل طلع على اليدين معناتها. البافيت بون ما نجمش نعمل طلع على البافيت. باش شكون قال لي ديفيكولتي في المونتور؟ صافا الناس كلها امور واضحه. المونتور راه نعملوا كالكولاسيون صغيره. لا على كل شيء. انت سالتني على المونتور. دونك شنو الغول نتاع البروتوتيب؟ وكيفاش نستعملوا البروتوتيب؟ كوبي من فوالا كوبي من اوبجي اكزيستون. وقتاش نستعملوا البون؟ مازال ما قريناش. شوف حبيت نشوف باهي ولا جيست حبيت نشوف تبع ولا سوا. دونك السانجلوتون كيفاش تستعملوه؟ اللي حاجنا بانستونس واحده من اوبجي. فوالا انستونس يونيك. اوكي
اهم سيونس دونك 5 دو طون نستعملو تبدا تحسب بانستونس واحده من الاوبجي باهي دونك دو بريفيرونس تقرا الكود وكان لقيت فيه ديفيكولتي تقول لي باهي دونك ان شاء الله نعملوا عليه تي سيونس الجاي ان شاء الله باهي الفابريك ابستريت والفابريك شي فرق ما بيناتهم دونك ديما الفيس اكسبريشن ديما تعطيني واحد يصنع بليزيور تيب دوبجي والاخر لا بون انت نعرفك فاهم سي بون حتى من غير بادي لانجويج معناتها الظاهر لا ولا لا مش كل سي ما محمد قريتهمش الكل معناها ما قريتهمش الكل قبل ما سمعتكش قلت لك ما قريتهمش الكل كيما الابستراكت فاكتوري اول مره نقراه اليوم دونك انت قريت قلت لي قريت لي باترون قبل اي ما مش الكل معناها شنو هما اللي من لي كرياسيون شنو هما اللي ما قريتهمش هذايا الابستراكت وكا مونتور قريتو البيلدر اي اوكي باهي فاكتوري بعد ما خديت مساعده باهي دونك الفاكتوري يصنع كان نوع واحد نتاع اوبجي دونك تلقى ميثود واحده دونك الميثود هذيك تستعمل كان نوع واحد نتاع اوبجي الابستراكت فاكتوري تنجم تصنع بليزيور اوبجي مثلا انترفاس تلقى فيها بوتون تكست اريا تكست فيلد اتسيتيرا دونك كل واحد عنده الميثود نتاعو ما عطيتنيش وقت المجال. ما عطيتكش وقت واو ديجا قعدت وقت كامل باهي دونك حاجه اخرى في الابستراكت فاكتوري دونك تلقى دو نيفو نتاع شوا دونك النيفو الاولاني كيما ليكزومبل تاع بك النيفو نتاع شوا تاع السيستم اكسبونسيون النيفو الثاني هو النيفو نتاع شوا نتاع لوبجي اللي تحب تصنعه اوكي كيفاش نستعملوا الفساد؟ كيفاش نستعملوا الفساد؟ ما قريناهاش قولي ما قريناهاش فوالا ما قريناهاش الكل ثقة في النفس معناتها لازم تقول باهي دونك فما شكون عنده مشكلة في باترون من لي باترون بيتيت نركزوا عليه السيونس الجاية مونتور اوكي نشوفوا المونتور شنو هي فابريك ابستراكت دونك ان شاء الله السيونس الجايه تنركزوا على شويه دونك كونش تخرجوا تو خاطر مازال بكري خاطر كان تخرجوا تو باش تحاسبني الاداره لا بشوي لا بالواحد دونك تسناو شويه ولازم مسيو بالله ما تنسيش ماهي اللي كلمتك بكري اي سي بون لا ايش عندك؟ تقرأ وضع شيء؟ عليه؟ اي تصبر كيفاش نورمالمون يخرج نص نهار وربع سيبوزون سالي تشديد نص نهار وربع استنى شوي وي اوكي مسيو وي بالله حكيت 50 en ligne بريسونسيال عندك تفسير صحيح نتاعها خاطر كل بروف يفسر لك بفاسون كيفاش ترى؟ ما نعرفش كل واحد يفسر لك بفاسون اللي
ما تفهمش الصحيح من الغلط والادمنستراسيون ما بعثتش معناها حاجه كلير. بريزونسيال اون ليني معناتها 50% 50%. هذيك اللي اشترى الكلاس من الاول يجيب بريزونسيال واشترى اون ليني الجمعه الجايه لازم يقلبوا. فهمت؟ كيما هذيك شوف يقولوا بها اللي هي حتى ما قاعد يتبع فيها معناتها. مش بالنمبر دور معناها. لا مش بالنومبر دو. دونك الكلاس اشتر يحضر اون ليني واشتر يحضر بريزونسيال ومن بعد يقلبوا الاوردر. فهمت. يعطيك الصحة. نورمالمون قالوا لكم نعملوا ولا؟ صارت عملية ولا من سنين فما شكون يقول لك بالنمبر دور معناها اي في بالي عطيته هكاك ومن بعد هو نبهين علينا يقولوا لنا لازم تاخذوا en considération est-ce que semaine A ou la semaine B là. Crédit au projet. La carte. لحظة قلت لي؟ لحظة ماكش تحت ونيسي روحنا قلت لي؟ بريزون اون ليني ما بروجي ولا؟ بريزون اون ليني بن لا بن هلال 6 يا اخي مازالوا ينقلوا لي ستوديون من كلاس خاطر البريمير اني زادوا ولاو 9 كلاس كانوا 4 اول جمعه كانوا 4 تيكا لي تيكا ولاو 9 اسم بن بالخير طيب numéro 4 ده شويه بالكم مش خرجت ايه شو اسمه يا اخي حاضر اون لينيا على وين محمد حكوا اون لينيا ولك ايش قيت في زوني ما تصورش اللي هما بن رايس محمد كريم بريزون اي بن صالح محمد مروان بريزون دونك سي سوبر ما حاجه انت كنت موجودين بيزار بون انت قلت مزروب اخرج البقيه سميه ودرج وخرج Ça va, deuxième année. شو ما ماتيريال صعب؟ شو ما ماتيريال صعب بخلاف الكومبلكسيتي. علاش كومبلكسيتي ماهيش لك الدرجة واضحين ماتيريال هذا مش واضحة؟ فهمت. ça va الماتيريال هذه اصلا الدي اس سورس دو نوت تضرب ضربات الدي اس تدفع عمليات الدي اس والاكزامان l'examen هو الصعيب هذا بشوك sur les patrons في l'examen donc ردوا بالكم
ماشي كملنا. كملنا يعني. بون جميع التيمز نجموا تروحوا. خاطر هما في الدار ديجا. هذا معاهم. تعرف كي تخرجوا توا ديريكت تجيني نتاع ليبر. خرجتكم لا هذاك ميساج تاع عشيه ميساج اخر وقت ميساج خرج الاربعه مش يحسبوا حتى اما في الوقت هذا خاطر يبداو في البيرو يا مسيو سي بون قيدنا جماعة التيمز ولا؟ اي سي بون جماعه التيمز قايدكم بريزون ها مسيو فما مها كلمتك بكري اي سي بون مها